يا الله الحضور جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القراءة الأولى إلى صاحب كلمة الحق الشيخ باسم البركي. شيخ يلتفزع كتف للحمل من يرجي، يلتفزع كتف للحمل من يرجي، اللي يجيك تقول له خلصت قبل ما يحكي. علوم الزين توصل، وعلوم باسم وصلتنا للبصره وحق نفتخر بيها. يلتفزع قبل ما يحكي تعرف لها او لبن بالدلة ما حطيت تصير ضماد للمنجرح من يكتب رسولك خير ما تمدرك ليك ما تمدرك وتفزع ردن من صويحتك يبكي. ادورنا اخوي ابن صول قبال خير ما تمد رجليك ما تمد رجليك وتفزع ردن من صواحبك يبكي وحقك ما نقلهن على الموشع قال وحقك ما نقلهن على الموشع قال الدلة انهضم عن ردم متوكي وحقك ما وطن روحك وانت دوم تقول العشيرة تضيع لو ما بيها مفوسكي. تضحك يا المثيل من يثقل الخطار لو هبل هو يضحك البيرتي. عمودات شارب باسم هذا الملعب مال الطيب ذا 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 شارب باسم هذا الملعب مال الطيب. يا فدوى قلبك بعد حيل يا عراق ورغم كل شيء
سعودك ما ذبل بدمزل مساجين عودك لسه ونحس بخجل نستحي عمي نستحين من الحسين ومن ابو خير العمل ومستحين من ابو فاضل خاف واحد ثاني بالموصل كفل انا خايف يا عراقي ورغم كل شيء للسعودك ما يذبل ابدا انزل مساجين عودك لسه ونحس بخجل مستحيل من الحسين ومن ابو خير العمل ومستحيل من ابو فاضل خاف واحد ثاني بالموصل كفل يا حلال حسين عذرا دمع عينك لو نزل يا ابو التاريخ العظيم تروح لك فدوى الدول يا ابو التاريخ يا ابو التاريخ الواهم لا يتوهم انتم اهل هوسه شيلوا الرفاض ومن تتفهلت ما رطيك الواهم لا يتوهم من الثالث ما يطيق انا بس كون اقرب راحتي بالوقت عمي عرقني قصصهن وغارا والكديشة تظل ورا عرقني قصصهن وغارا والكديشة تظل ورا معرينات تخيلوهن ذولا ولدك حيدرا فرعوا وبالعرب عادت تفرع صوت المرا راحوا وردوا شيلهن ظهورهم للشرف صار مقنطرة يستحون من ابو فاضل لا تون مخدرة التارسين عين زينة التارسين المقبرة عرقني قصص